الأخ يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. قال: ماذا تعرفون عن الشيخ عبد الله بن مرعي العدني؟ قال: تنصحون بالاستفادة منه والدراسة عنده؟ أقول: عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أفاكم الله أخواننا الكرام والسائلين. الشيخ عبد الله بن مرعي معروف من سنين قديمة، وهو شيخ من مشايخ السنة في اليمن، من علماء السنة في اليمن، ومعروف له دور حديث في جنوب اليمن حرسها الله، وأعظمها هو دار الحديث في الفيوش، مؤسسه الشيخ العلامة عبد الرحمن بن مرعي أخو عبد الله، فجزاهم الله خير الجزاء. قد توفي والدار على أحسن حال، والآن كثر الناس أكثر وأكثر، وعبد الله بن مرعي هو الآن المشرف العام على هذه الدار، وهناك مشايخ كثر قائمون على تلك الدار جزاهم الله خير الجزاء، فهم قائمون بجهد كبير، يعلمون عقيدة السلف، يعلمون التوحيد، يعلمون الفقه الإسلامي، يعلمون النحو والحديث والآداب وغير ذلك. فهو دار عامرة فيها آلاف مؤلفة من طلاب العلم وطالبات العلم، نسأل الله أن يحفظهم وأن يرزقنا إياهم كل خير. الشيخ عبد الله بن مرعي من مشايخ السنة، وكما سمعت أيضا له نواب، له أيضا دار حديث في الشحر في حضرموت، وأيضا دار حديث آخر بجوارها. قد زرت هذه الدور قبل سنة فوجدناها عامرة بالعلم والتعليم، فننصح طلاب العلم أن يهبوا وأن ينالوا الفرصة حيث أن هذه الدور تستقبل طلاب العلم، تستفيد من الشيخ عبد الله ومن المشايخ الذين في دور حديثه. وهكذا أيضا بحمد الله في اليمن دور حديث عظيمة مشابهة لهذه الدور كدار الشيخ محمد بن عبد الله الإمام، فيه آلاف مؤلفة فيها، وعنده مشايخ أيضا حفظهم الله يعينونه على التدريس والدعوة. وهكذا الشيخ عبد العزيز البرعي وداره العامر بالخير والعلم والتعليم. الشيخ نعمان الوتر أيضا عنده دار عامرة بالخير وطلاب العلم، وهناك عنده أيضا مشايخ يعينونه، الشيخ جميل الهاملي وبعض المشايخ الآخرين. الشيخ أيضا يعني ممن يعينه سليم الخوخي أيضا يحضر عند الشيخ نعمان ويدرس معه. وهكذا أيضا دار الشيخ المبارك محمد بن حزام في إب، هو دار عامرة بطلاب العلم، وله إخوة يعاونونه في الدعوة والتعليم جزاهم الله خير الجزاء. وهكذا مشايخ ودور حديث أخرى ننصح بالاستفادة منها، وهذه فرصة لأهل اليمن ولغيرهم، بعضهم يرحل بحمد الله إلى هذه الدور العامرة بالخير، ولا ينفر عن هذه الدور إلا رجل منحرف لا خير فيه أو جاهل ما يعرف الخير الذي فيها، والحمد لله قد نفع الله بها نفعا بالغا، بعضها من وقت شيخنا العلامة مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله، وكان يثني عليها ثناء عطرا. أيضا إخواننا في الحديدة دار الشيخ المبارك محمد باموسى، وهكذا الشيخ عبد الرحمن بن محمد عبد الوهاب أيضا ما زال الدار عامرا بالخير، فرحم الله شيخنا العلامة محمد بن عبد الوهاب جزاه الله خيرا، فقد أسس ذلك الدار تأسيسا على الخير والسنة. وهناك دور كثيرة في البلاد في جنوب اليمن وفي شماله يصعب ذكرها كلها، حفظكم الله.